من الأخطاء الشائعة استخدام حبوب الزكام. حبوب الزكام لها مشاكل كثيرة، لا ننصح بها إطلاقا. حبوب الزكام قد تؤدي دكتور أنف وأذن وحنجرة وما تنصح بحبوب، حيزعلوا منك. إيش مشاكلها نعرف أولا. حتى زيادة نبضات القلب وتسريعها، مشكلة في النبضات يصير، الضغط ممكن يزيد، ممكن تعمل مشاكل في البول لكبار السن والضغط العين. عجيب. أيضا موضوع النوم، يعني حبوب المضاد للحساسية، هذه حبوب الحساسية لا داعي لها في مثل هذه الأشياء. طب كيف يعالج نفسه يقول لك؟ الحبوب الحساسية خاصة أنواع القديمة منها تؤدي للنوم، والمخاط والسوائل تكون لزجة وتزيد سميكة صعب إخراجها وصعب الطفل يكحها، فما ننصح بها لا للكبار ولا للصغار. إيش تنصح نعم. في المقابل؟ الأشياء الطبيعية، الإكثار من السوائل، الراحة، فيتامين سي، بالإضافة لحبة البركة والعسل، أهم دوائين مع الزنجبيل، ممكن يضاف عليها الكركم.